وانطلاقا من مقولة تنسب للإمام علي عليه السلام: انزلني الدهر، انزلني الدهر، حتى صار يقال علي ومعاوية. لأن خايف قبل لو ناقش يزعلون، كنت بالدين كلش نادر اتدخل، بس وداعتك من يوصل الموضوع يمك يا علي خل يزعل اللي يزعل. نحبك، نتفق، نختلف بالارقام، هو يقول رابع وانا اقول اول ومشت، بس مال ابنها الاكلة الاكباد يطلع خوش زلمه والعمل يكمل. اذا اسكت عليها اليوم يا مولاي يزيد يجوز باكر يطلع معدل. اذا اسكت اللي مسوي بطل بالحرب لو لاقاك مو شد الفقارك، لا تروح اعزل. اللي مسمينا فارس، فرس ما سمي اللي مسمينا فارس. بهاي المهزله لا تنتظر نقبل، شمر شبكه على حوت ويسحب المقرود، شمر شبكه على حوت ويسحب المقرود. اللي يكبر عدوك كل شي ما حصل. جاب على الزلم غير ابن ابا سفيان فاهي، جاب على الزلم غير ابن ابا سفيان فاهي، من يجي يربط فرس تنحل. مع الحق يا علي وما هزك التاريخ، البيت على الجبل ما ينهد على التل. فدوى الشسع قنبر يا علي يروحون كاتب هالعمل.